Everyone, it's my birthday. هلا حبايبنا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وخير وعافية. هاليوم عيد ميلاد ايان. ايان العمر كله. عيوني كم عمرك راح يصير؟ 11. بالعربي 11. 11. 11. 11. 11 كبر. وانت شنو انت؟ ها كروش. يما يما عيد ميلاده بعد شهر همه. يما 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 يما. So اليوم حبايبنا راح نحتفل بعيد ميلاد ايان. ما كنا مخططين ان نسوي الحفلة بالبيت، بس هو كان يريد حفلة. انا كان عندي مشروع ثاني ان نطلع برا ناخذ كيكة وبالحديقه ونروح ناكل ونصور. انا قنعته بالبيت لان بعض الناس ما يقدروا يطلعون. راح نسوي العيد الميلاد بالليل بالبيت. Okay، وقال يريد اصحابه فراح نعزم اصحابه. قلنا لهم اليوم هسه، يعني اصلا مو مخططين، لذلك هسه اصحابه راح يجون بعد ساعتين ثلاث ساعات. Yeah 6 من هسه، يعني ساعتين ثلاث ساعات. ف متحمس؟ Ready. Very. I'm getting ready. اوه هو جاهز يقول لكم، بس احنا مو جاهزين. احنا هسه سوينا شغلات على السريع. رحنا قبل شوية ووعد وايان راحوا تسوقوا حق عيد الميلاد، جبت بالونات وشغلات وهاي. وهسه ايش راح نسوي اول شيء؟ اول هديه حق عيد ميلاد ايان شنو هي؟ راح نسوي له باربيكيو. اها. Okay. طبعا قاعد نحمل الجريل حتى لان اخر مرة سويت فيه سمك، اخليه تقريبا 40 دقيقة مشتعل، الريحة كلها تروح. بس ما راح تخسرون الغاز هسه؟ 40 دقيقة غاز غاز فلوس فلوس. زين. بعدين سويت له ريش اللي يحبهن. اوه Okay. اوه شوف ايام من يستحي. شوفوا جبنا له كيكة. اوه وبعد شنو؟ وجبنا له الهدايا مالته. اي راح تشيل خدها شلون قرصة قرصة. لا بس اقول لك، تتذكر اول ما انولد ايان وكنت ناطر بس انه يقول كلمة بابا، تتذكر؟ الله ذكريات. وهسه ما شاء الله بابا يا ماما. ليش تقول بس بابا ما تقول ماما؟ I don't even remember nothing when I was a kid. ما تتذكر، يقول ما اتذكر انا الشيء شنو انا من كنت صغير. Okay هسه تحب ماما ولا بابا؟ اويلي ماكو. يا سلام، احنا كنا نحب بعض. Yes all family، وال family لازم كلياتنا نحب بعض. كل شيء ماكو بعد. طبعا جبنا لك هدايا، انا جبت لك هديه، بابا جاب لك هديه، ويزن ارسلان جبت هديه حق ايان. والله شنو هي؟ بوسه. طيب بوسه، طيب بوسه. اوه cute، I like it. بدوى I love you more ارسلان. No I love you more. You love Ayan? Why you like Ayan? Why you like Ayan? Why? No أنا ما قاعد أسألك تحب ماما ولا أيان. Why you like to play with أيان؟ Why? شنو هاي؟ ما افتهمت شيء؟ لا. Do you want to close the camera? ها؟ Try to close the camera؟ قلهم come with us يلا. الريش سويناها طبعا غير شكل، خلينا ثوم، بصل، خلينا روزماري، وزيت زيتون. Okay، وخليناها مع بعض، وخلينا فطر بعد مشروم عشان همه راح نشوي مع بعض. وهاي خلينا الريش. يا سلام. عندنا ايلان يريد يجرب يمسك. هاي خلصنا المشاوي. شوفوا هناك منو العاقل المؤدب اللي قاعد. طبعا هاي مروحة جبناها، نريد نعلقها هنا بس بعدنا ما علقناها. بس شوفوا الادب. متأكد؟ متأكد؟ ها؟ متأكد؟ ولا قاعد تفكر لك بمصيبة؟ هنا ايوني اللي هو صاحب اليوم العيد الميلاد، birthday boy. واجا وقت الاكل. شوفوا شلون طلعت الريش، يا سلام. طيب تحبون تشوون بالبيت؟ احنا نحب نشوي بالبيت. قاعد اسال المتابعين على اساس ان انت اللي قاعد تشوي، انت ولا بابا اللي شوى؟ You sure؟ انت؟ اوه، طبعا ليش يبكي ايلان؟ خليه يستوي. لانه يريد ال corn، عينه عليه، اول واحد هو اللي يريد ياكل. هاي بلش نحط البالونات. اياني، شنو قلت من الساعة؟ I said I'm bored and happy, then happy, then happy, then happy, then happy. فرحان فرحان كلش. طبعا هسه احنا شنو جبنا؟ البنياده، راح نعلقها هنا، راح اوريكم شنو هي البنياده. Move, move back, move back. يلا عيال. Quiet. Oh shoot, you're ready. Oh my God. Arsalan, go back. Come here, come here. One more shot. يلا do it ايان، do it. Ayan, stop, my turn. يلا، كم مرة لازم كل واحد؟ Four. Four، okay. Go inside more, go inside more, go. Okay, stop. يلا. Ayan's little brother look like a Almost. عيان. لا حد يروح. يلا. Oh my God. Hey, I only got one piece. Thank you. Yeah, you have. يلا. Second one, second one. Look at Ayan's little brother. Doesn't he look like an anime protagonist I'll show you? Hey, yeah. One more, yes. يلا enough. برافو. وخر. All your candy you just got. يلا. يلا. يلا، whose turn؟ يلا. وخر. Can't see, so he's gonna. آه. يلا يوسف. More and you're dead. يا زين. بابا. شنو؟ Gotta still put it back up. What? People have to hit it. Hey, let me take out this bro. خلاص. No one touch my candy. يا زين. I'm just gonna pick up this. شوفوا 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 ال candy وين، كلهم عركة على ال candies. Look, look، حتى ايلان، شوف قاعد يتعارك يجمع. Yo, bro, turn around. Candy, candy, candy. Yeah, candy. Give me that candy. Give me it. Give me it before I slap your ass. Cry about it, child. Oh my احلى God, شيء. yeah. شوفوا شوفوا ارسلان ايلان، شوفوا ايلان قاعد يسوون، ايش قاعد يسوون؟ Scare Aaron and Yasmin. Okay، جبت ال firework. You close. خليني اشوف. هاي شنو؟ هاي The red one. We got the red هاي one. صداقية، اوقف، خل تنشعلها يمكن. We got it. Ayan is so hard. Nice birthday. هاي هي. Oh, can I لا use بابا، بابا، هاي يمكن قوية هاي. Guys, we're gonna have a strong one. I'm gonna kick it. Okay. Stop. No, stop, stop, stop. You, Aaron, stop. Just like, هسه جبنا الكيكه، بس اريد اصور reels حق ايلا يزن. يلا. بس اريد اصور reels حق ايان. مين قمنا نلخبط بالاسامي. من انتم؟ من انتم؟ Here. Happy birthday to you. Turn ايان، ايان باوع لي منه. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Alright, you want? Yeah. Two, are you three? Are you four? Are you five? Are you six? Are you seven? Where are you? Yeah, are you 11? Woo! I'm 11. I'm 11. Turning 11 right here. Yeah. كفاية. مو على راسك. Hey, give me some, give me some, give me some. Give me some, give me some. Hey, bro, we got bread. I thought it was hairspray. I thought it was hairspray. You thought it's hairspray? Yeah, And then you it's gonna make my hair green. You don't read? Ask, ask. وقت تقطيع الكيك. يلا happy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. To you. 6, 7, 8, 9, 10, 11. وقت الهدايا. Wait, you forgot one thing. شنو؟ The mail. بلش بتاع الهدايا يلا. Roblox card. It's from ماما. يلا افتحها. لازم يعني ارسلان يشارك. Giving me one of the Roblox. هاي الهدية من منو هاي؟ No way! Bro, did you get something? Bro, can I have one? I got for Aaron. That's for Aaron. Wow, how much? $20. What is it? What is it? What is that? What is it? Yeah, say thank you. Now this is from Baba, the big one. No way! What is it? What is it? What is it? What? Don't tell me it's nothing. Yeah, that's no. I ain't got a math book. Wait, is it a PC? Then it has to be. Then it's shoes. Exactly. What do you think, guys? What do you think, Ayan? I already know it's a computer. هلا حبايبنا، اجينا لنهاية عيد ميلاد ايبا. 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 طبعا شوفوا، احنا ما مخططين نسوي عيد ميلاد ولا شيء، وصار فجأة فجأة، واصلا حتى اجوا الاولاد واحنا بعدنا قاعدين نركب البالونات، ويعني ما يلا، نسوي المهم. شيء وتعبنا. اي والله، هاي لو عود مجهزين عود احنا، ولو انا قعدت انا وياه من الصبح، رحنا جبنا الكيكه واشترينا ما ادري شنو، اشتريت الهدايا مالته والشغلات. ان شاء الله يلا. استمتعتوا، ان شاء الله استمتعتوا بهذا الفيديو، واهم شيء لا تنسوا انكم تشتركون بقناتنا وتسوون like وتشاركون الفيديو بين احبابكم، و تعال خليني اكمل. خليني اروح. وتابعونا على التيك توك، وين؟ على الانستغرام، نفس اسمنا برامي روز. وي okay، يلا bye bye. Bye bye. وقبل bye bye، قبل bye bye، شنو كتبونا بعد زوزو؟ كتبونا بالتعليقات راح شنو انام انا. كتبونا بالتعليقات شنو الفيديوهات اللي حابين نصورها لكم وتشوفونها ويانا. Okay, bye bye.